من سيدي بوزيد الولاية، تعدوا لنا المنطقة متاعتنا المغيله فين سايرة الحادثة، وجابونا لهنا، فرحوا بينا ووقفوا معانا، عملوا معنا اللازم، الله يرحم والديهم، ان شاء الله ديما فرحين، ان شاء الله كيما فرحونا نحوا لنا الوجيعه وفرحونا ووقفوا معانا، الله يفرحهم، ان شاء الله ديما فرحين. يرحم والديكم، معنا وسط حظيتوا بينا وحسيتوا بينا، الا نحن منكم بالحق، وراعيتوا معنا بظروفهم تاعتنا وتفكرتونا، الا نحن عندنا خاوه وعندنا اهالي يحسوا بينا، ويرحم والديكم. جمعية كبيرة، ما احناش نلعبوا، احنا اسم النجم في الميزان، سمعه النجم في الميزان، ووقت اللي وعدنا معنا يلزمنا نلبيه الواجب ونقوموا بالواجب. العملية هذه كل صارت تحت اشراف عدل منفذ من يوم بيع التذاكر، اليوم اللي عملوا المداخيل، المصاريف، الرقم اللي قعد صافي بعد ما خلصنا المصاريف نتاع المقابلة، كانت حصيله باهيه. المشكور كما قلتها الاخوين الكل مشكورين الكل، فضل هذا يرجع الجماهير النجم الرياضي الساحلي، الجمعية النجم الرياضي الساحلي. احنا كهيئة مديره كنا متواجدين برا، حسينا كما التوانسة الكل، خذينا المبادرة هذه باش ننظموا كذا، شفنا تشجيع من الجماهير الكل كي زاد شجعنا باش مشينا فيها المبادرة هذه. محب وفي النجم الرياضي الساحلي، ال supporteur اللي ترشقت في يدي كعبة ال flamme في ستاد سوسة تو عامل تالي. بادرة حلوة من الإدارة اليوم، لمتنا في ال local وكرمتنا على النجاح هذا اللي قمنا به ك joueur ات ويني ك supporteur، و voilà يعطيهم الصحة واللي خموا فينا. عندنا برشا متألقين، برشا ناجحين في البكالوريا، فرحانين بالنتائج المميزة. قعدت نترينا ما بطلتش، الحمد لله تكلت بالنجاح ال résultat الكل 16 de moyenne. واليوم جاو يكرموا فينا، geste تحفونا على الاخر، surtout باش نشجعوا الصغار اللي قاعدين يكملوا في ال basket. برشا بالتكريم اليوم. bien sûr حاجة طايره على الاخر، جماعة معناها جاو الكل، وحاجه تشجع الصغار surtout les jeunes اللي مازالوا ما عندهمش الباك وقاعدين يترينيو والكل. وان شاء الله حد في تونس نحيو عقلية اللي باك وقرايه لازمك تبطل sport، الحاجة اللي تحبها ديما راهو لازمنا نخمو ب mentalité sport، حاجة تحبها تتفرهد فيها وتبدا تقرا فرد وقت عادي ما يقلقش، juste انت لازمك تعمل وقتك بالباهي وتنظمه.